عسلامة، مرحبا بكم الناس كل كام. اول حاجه نبدا بها المغرومين بخواطر عبار ينجموا يتابعوا مدام رؤى اسطنبولي، يلقاو الشان نتاعها اللوطه في الديسكريبسيون. حسب اللي تبعتوني في الفيديو اللي فاتوا الكل كا ديما نحكيو على لي زاكسيونور كوم لي موتور، حاجات اللي احنا نتحكموا فيها. اليوم حبينا نقدموا شويه ونحكيو على البرياكسيونور، هما الحاجات اللي يتحكموا في لي زاكسيونور. واخترنا كومبوزون اللي هو الالتراسون HC SR 04. واول ثلاثة اسئله يجونا نكتشفوا اي كومبوزون جديد، اللي هما كال اي لو بوت، مع اكوا سا سير الكومبوزون ده، كومون سا مارش، كيفاش يخدم، كال اي ليكزومبل دو فونكسيونمون، معناتها كيفاش نربطوا ما بين البرياكسيونور والاكسيونور. وبالنسبه للسيستم دو سيكوريتي اكزومبل ما عندوش حتى دخل باللي نتعلموا فيه، اختراعات بسيطه باش نوليو نقدموها كل اخر فيديو. نحبوا نعلموكم كيفاش تستغلوا الحاجات اللي عندكم في الدار. اول كيستيون، كال اي لو بوت دو سو كومبوزون، اللي هو ديتيكسيون دوبستاكل. بار اكزومبل عندي روبو، نحبوا اي حاجه تعرضوا نحبوا يدور يا على اليمين يا على اليسار. او تو نشوفوا حاجه توا على البراتيك. تو وصلنا للكيستيون الثاني، اللي هو كومون سا مارش. تو كيما راهو قدامنا عنا الالتراسون، في وسط سينيال اللي هو راك حنا سينيال لوسيلاتور، في وسط الفي سي سي تري كليكول جي ان دي. به، هذه هي نفسها هذه وهذه هي نفسها هذه. باهي، هذه هي بالنسبة، هي الاوتبوت، هي اللي الليميتور، هي اللي تخرج تضرب في الاوبستاكل ومن بعد ترجع للريسبتور. وبالنسبة للديستانس هذه، الديستانس هذه هي نتحكموا فيها بالبروجرام نتاع الاردوينو. باهي، وعندنا لنا الفي سي سي هي تاخذ 5 فولت، وجي ان دي ماس. باهي، تو وصلنا للكاستيون الثالث اللي هو كالكو اكزومبل دو فونكسيونمون. باش نخدمو دوز اكزومبل. L'exemple الاولاني باش comment connaître la distance entre l'obstacle et l'ultrason. باهي، كيما قلنا الالتراسون عنده ايميتور، الايميتور باش يسيب السينيال لوبستاكل، لوبستاكل باش ترجع سينيال ريسبتور، وكاكا يقرا الالتراسون. تو باش نحكيو كوتي كابلاج 5 فولت كالعادة ماشي 5 فولت على الاردوينو، الجي ان دي كيفها. باهي، وبالنسبة للتريك والليجو نبدلوهم حسب البروغرام تاع الاردوينو. وتوا نمشيو للاردوينو ونشوفو كيفاه نقيسو ديستانس اونتر الالتراسون والاوبستاكل. باهي، هذا هو الكود الاردوينو، ان شاء الله كامل الفيديو تلقاوه في الديسكريبسيون من اللوطه. باهي، زوز حاجات نعرفهم اللي هما التريجر، عطينا السيس كيما الاكزومبل، ليكو للسيت، واحد ايميتور واحد ريسبتور. باهي، زوز حاجات لازمنا باش نقيسو الديستانس ما بين الالتراسون والاوبستاكل، هو نقيسو الوقت ونقيسو الفيتاس. بالنسبة للوقت اللي هو عطينا 25000 يو ال، وبالنسبة للفيتاس عطينا 340 سور ميل. باه، تو نمشيو للفويت سيت اب اللي فاتو الكل كا. شنو هو الفويت سيت اب؟ اول حاجة عطينا السيريال بيكينج اللي هي تابعة المونيتور سيري، اللي هي كيفاش يافيشينا كيما نشوفوهم بعد في البراتيك. باه، البين مود عطينا التريجر اللي هي الاوتبوت، ليكو اللي هي انبوت، تو الفويت لو. باه، بالنسبة للفويد لو مشينا كيفاش نعملو الميزور، عرفنا الميزور هذيا. ومن بعد مشينا عملنا الديستانس، حطيناها ميزور سور دو فوا 100. باهي، بالنسبة للسور دو بتسألوا سور دو. السور دو خاطر هي متاع المشي والجي متاع الالتراسون، ما احنا قلنا لازم يعاود ضرب في الاوبستاكل ومن بعد يرجع. هذيك السور دو باش يقرا حسابه كان المشي. باهي، ومن بعد عطيناه ديلاي، وعطيناه الوقت اللي هو باش تو يفشينا كل حاجة بالوقت متاعها. وتو نشوفو البراتيك تفهموني بالباهي. باهي، سي بون، تو عملت الكابلاج نتاعي، باش نعمل تيليفيرسمون كالعادة. باهي، بعد نمشي نحل المونيتور هدايا متاعي. باهي، باش نراه كيفاش يبدا يقرا. باهي، توا حطينا الورقة هذي، شوف قد اقراه 3 سنتيمتر. باهي، توا باش نزيد نوخرو شوية الورقة 8 7. توا مثلا نزيدو نوخرو الورقة 15 15 14. توا نرجعو نقدمولو الورقة، رجع للسانك، نقدمولو، رجع لتروا. وهيك توا نشوفو الديستانس. وان شاء الله توا نمشيو للاكزامبل الثاني. تو نمشيو للاكزامبل الثاني اللي هو ديتكتور افيك الارم. شوش نزيدو على ذا، هو احنا كي ديتكتي حكاية اترافير الالتراسون يعطينا سينيال يا من لاد يا من بوزر. باهي، باش نعمل بالنسبة للكابلاج نعطيو 5 فولت للالتراسون، جي ان دي للالتراسون،
باهي ومن بعد عندنا كي على الطريق يقول لك واحد ايميتور واحد ريسبتور نعطيوها 6 و 7، والسينيال اللي تعطينا سينيال نعطيوها 8، بارتي نعطيوها 5 فولت وبارتي نعطيوها في سي سي. وتوا نمشيو لاردوينو وبارتي براتيك. باهي هذا الكود لاردوينو نتاع الاكزومبل الثاني كيما قلنا تلقاو الدو كود في الديسكريبسيون لوطا فيديو. باهي كيما مش يتبدل برشا، التريجر باش نعطيوها 6 ليكو 7. باهي ومن بعد نزيدو حاجة اللي هي عرفنا اللي تعطينا سينيال لويت اللي عرفنا اوتبوت من الأول طافية. ومن بعد لنا في الفونكسيون زدنا فونكسيون اف اللي هي ديستانس هذيا حصرنا البوزور ما يعطينا سينيال كان كي يبدا ما بين 600 والان. وتو نمشيو نجربو على البراتيك. تو من بعد ما ركحنا الكابلاج نتاعنا وصبينا عملنا ديليفيرسمون في وسط الكارت الكود، تو باش نجربو في البراتيك. تو وصلنا بارتي سيستم دو سيكوريتي تحققوا دو فيل معاهم تورنيفيس باهي 4 باتري هذو واش عملوهم برانشمون باش نردوهم 6 فولت خاطر كل واحد خارج 1.5. باهي فرسو ديو ليطا نتاعو. عندنا باش نسحقوا اللي هو باش يقوم بالدور الشكال هذا اللي احنا خرجنا منه خيط منه وخيط منه وشوف كيفاش ربطنا ما بيناتهم بعضهم. باهو باش نسحقوا واش اسمه البيستولي والعمارة نتاعها. تو نمشيو نشوفو الكابلاج نتاعنا. باهي تو وصلنا كوتي كابلاج اللي هي نلقاو فيها باتري اللي هي فيها 4 بيل. البرانشمون نتاعها اللي هي مثلا ناخد الموا نتاع الاولى في البلوس تاع الثانية، ومن بعد الموا نتاع الثالثة في البلوس تاع الرابعة، ومن بعد نخرجو موا منه وبلوس منه. باهي ومن بعد نعملو بوزور واللامب اون باراليل، ومن بعد عندنا اون اوف برانشيو كيما هيك، ومن بعد عندنا زوز فيسات هذه فيس وهذه فيس. تو نقولك كيف البراتيك، تو نقولك شنو يعملو زوز فيسات هذوما، ومن بعد يرجع للموا. تو تبعونا في الكابلاج براتيك. باهي هذوما الكات باتري اللي قلنا عليهم هما مش مربوطين ببعضهم. باهي عندنا خذينا البلوس والموا نتاع زوز الاولانيين وبلوس الموا نتاع زوز الثانيين، ومن بعد خرجنا منه خذينا الموا هزيناه ريفيس اللي هو هذا هو، ومن بعد خرجنا عملنا فيس اخر خاطر الفيس يعدي الكرة، خرجنا منه خيط لنا عديناه على الاون اوف، عديناه على الباراليزم نتاع الواحد نتاع اللامب والبوزور، ومن بعد رجعنا للبلوس اللي هو رجع منها للبلوس. به وبالنسبة لتو الفونكسيون كيفاه كي ننزل على البوطون اون يخدم، كياني من بعد هذوما زوز الفيسات يبعد معناتها يطفى معادش تشعل اللامب لا يخدم بوزور. كي نرجع يعمل. به هو كيفاه سيكوريتي مثلا ندخل الورقة هذه لنا. به ونخليه هيك، هو من با يحل باب ولا حاجة تعمل هيك تعمل لك الصوت، وإن شاء الله مع الوقت توليو نعملو أبليكاسيون تولي تبعثلك الصوت هذاك نعملو كابتور دو سون يبعثلك كي يجي يحلك حد الباب ولا حاجة تبعثلك نوتيفيكاسيون للتليفون نتاعك. باهي ان شاء الله تستفدوا في الفيديو هذا. ما تنساوش تتبعوا مدام رؤى اسطنبولي تقدم في حاجه مزيانه برشا، وكما تفهمنا باش نولي في كل فيديو نزيدوا بارتي سامبل كيما اللي قدمناها اليوم. وكان عندكم اي كيستيون ولا حاجه تنجموا تبعثونا على الكونت جيميل ولا فيسبوك ولا الانستغرام تلقاوهم في الديسكريبسيون لوطا. وما تنساوش تعملوا سبسكرايب باش يوصلكم فيديوهات جايين كل كاش تستفادوا اكثر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.